عليك. نشر الفنان أحمد الفيشاوي عبر حسابه الشخصي بموقع إنستغرام صورة بالأبيض والأسود تجمعه بزوجته الجديدة التي ظهرت بجزء من وجهها، معلقا على الصورة بجملة واحدة فقط هي: الحب الحقيقي زوجة الفيشاوي. وأعلن الفيشاوي في وقت سابق خطبته على فتاة من خارج الوسط الفني تدعى ندى، واقتصر الحفل على حضور الأهل من الطرفين.